فضيلة الإمام، نستكمل مع فضيلتكم الموضوعات الخاصة ببداية ظهور الشبهات حول السنة النبوية المشرفة في العصر الحديث وخاصة في الهند، وتوقفنا عند السيد ميرزا غلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. فاستكمالا للحلقة الماضية نتابع هذه الحركة كيف نشأت وتطورت في كما قلنا من حيث المكان في جزيرة الهند، ومن حيث شبه جزيرة الهند، ومن حيث الزمان إلى آخر القرن ال19 وأوائل القرن العشرين. نعم. وقلنا أن يعني أول من ظهرت على يد هذه الحركة واستقطب إلى الدعوة إلى إنكار السنة هو السيد أحمد خان، والذي توفي 1898. نعم. ثم جاء بعده صاحب الحركة القديانية والتي تسمى بهذا وسجلت رسميا. نعم. سنة 1900، واستمرت أيضا يعني حملت لواء إنكار السنة وذهبت إلى ما هو أبعد من ذلك، حيث ادعى صاحبها النبوة وفسر الآية وخاتم النبيين بما يتوافق مع اتجاهه هذا الإلحاد. وكان يعني العلماء أيضا يعني، وسوف نعلم أن العلماء في الهند لم يسكتوا على هذا الكلام وإنما واجهوه، ولكن كان الدعم المادي أقوى بكثير جدا. بعدما توفي قدياني 1908 حمل اللواء بعد ذلك شخص أيضا من هناك ويسمى عبد الله جكرا لوي حسب طبعا ده تلقف هذه الدعوة. نعم. ودعوة إنكار السنة، واتخذ من أحد المساجد في لاهور مقرا ومركزا لدعوته. دعوته باختصار تقوم أول شيء على إنكار السنة النبوية إنكارا تاما، واستبعادها من أن يكون لها أي دور في بناء الشريعة أو بناء الأحكام التي يلتزم بها المسلم. وكان يقول نحن نلتزم بالقرآن، وهذه حركة القرآن المستمرة حتى الآن، تظهر في هنا أو تظهر هناك في بعض الأشخاص. نعم. عندهم أن القرآن يعني المسلم ملتزم بالقرآن فقط. نعم. ملتزم دينا بالقرآن فقط، أما السنة فهو غير ملتزم بها، ويرونها أنها أحكام خاصة بفترة زمنية معينة هي فترة وجود النبي صلى الله عليه وسلم مع المسلمين. أما ما بعد ذلك فالقرآن هو الذي يسير المسلمين، أما السنة فلا. هذه هي المقولة الأساسية في كل ما سنذكره. نعم. ونتمنى إن شاء الله أن ننتهي في هذه الحلقة من تحديد أو يعني ملامح الفتنة كيف نشأت ومن أهم أو أشهر الأشخاص الذين حملوا يعني لواءها. ثم بعد ذلك نتفرغ إن شاء الله في الحلقات القادمة إلى ما هي أدلتهم، أو الرد على هي يعني نستطيع أن نسميها شبهات وليست أدلة، ثم الرد على هذه الشبهات. الشخصية السادسة هي شخصية عبد الله جكرا هذا، وأول مقولة عنده أنه الإنكار السنة. ثانيا أنه يتهم علماء الإسلام على مدى 14 قرن، أو في وقته كان يعني 13 قرنا من تاريخ الإسلام، يتهم العلماء والحضارة الإسلامية بأنهم كانوا مخطئين حين حكموا السنة في حياة المسلمين. كان يريد استبعاد السنة كمصدر من مصادر التشريع الإسلامي. بالضبط. نعم. وأن العلماء أخطأوا كل هذا التراث، والعلماء الذين يعني حملوا هذه العلوم ووصلوا بها إلى قلب أوروبا. نعم. وإلى آخر نقطة في شرق آسيا، وهؤلاء كانوا مخطئين على مدى 13 قرن، يعني 1300 وكذا سنة. إنما هو طبعا وأصحابهم من تنبهوا إلى هذا الخطأ. يعني الصحيح عنده أن القرآن فقط هو المصدر. هو هذا عبد الله هذا كان يجيد اللغة العربية، وكان يجيد اللغة الأردية. نعم. وتطور إلى أن يعني
كتب تفسيرا للقرآن الكريم باللغة الأردية طبعا. ولاحظ الباحثون في هذا التفسير أنه يفسر الآية، لكن بين حين وآخر يفتح أقواس، الأقواس دي يذكر فيها كلام يضمن هذا الكلام أخطاء وضلالات اللي هي يريد أن ينحرف بتفسير الآية إلى يعني بعيدا عن ما أجمع عليه المسلمون. نعم. ويفسرها تفسيرا خاصا، يعني إذا كان فسر ركعتان فقط. نعم. لأنه هو طبعا يعني كلهم لا يستطيعون أن يثبتوا الركعات كما تحدثنا قبل ذلك. نعم. ركعات الظهر 4 ركعات، من فين؟ لا توجد آية في القرآن تقول أن الظهر 4 ركعات، فقط في السنة النبوية المشرفة، فقط في السنة النبوية. ولا المغرب 3 ركعات، ولا كل ده، لأنه صلوا كما رأيتموني أصلي. نعم. ثم رآه المسلمون والصحابة في المغرب 3 ركعات، في العشاء والظهر وكذا 4، ثم في صلاة الصبح كان 2 ركعتين. نعم. هذا ثابت بالسنة. فأنت لو أطحت في السنة كما تقول أنا أنكر السنة، طيب وريني كيف تصلي. كيف تصلي؟ عندك أمر، أنت قرآني تقول لي نعم، عندك أمر بالقرآن، قيموا الصلاة، أقيم. كم آية فيها إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة إلى آخره، آيات عديدة. طيب قل لي كيف تصلي. لا يستطيع أن يقول أن في القرآن آية تقول لي كيف أصلي في 4 ركعات. نعم. ولذلك هم اضطروا لأن يقولوا أن الصلاة تكفي فيها 2 ركعات. وكمان يعني يا ريت حددوها، قالوا يعني برضو تخضع لدستور الدولة أو لمجلس وحتى الركعتين فضيلة، كيف يؤدي الركعتين؟ طبعا كيف يركع وكيف يقوم وكيف يقوم وكيف يسجد. الزكاة يعني الأوقات، مواقيت الصلاة، أو أولها وأوسطها وآخرها. طيب النوافل كيف؟ الزكاة مقاديرها إيه؟ أنصبتها إيه؟ كيف أزكي في زكاة الزرع، زكاة الأموال، زكاة العقارات، زكاة التجارة، كل دي فين؟ بدي أجيبها من فين في القرآن؟ القرآن يشير إلى قواعد عامة كلية، ثم تأتي السنة لتبين. وقدام إن شاء الله سنتناول هذا مذكور في القرآن، نزلنا إليك الذكرى لتبين للناس ما نزل إليه. فضيلة الإمام، عفوا للمقاطعة، ولكن أنا كمشاهد ها هنا عندما ألاحظ هذا الحرص الشديد من المستعمر الإنجليزي على أن يتسلم الراية شخص من شخص، وألا يعني تخبو هذه الفتن وهذه الشبهات لفترة قليلة، يتبين لي مدى جهلنا الشديد بمصدر قوتنا الحقيقي، ومدى علم المستعمر بمصدر قوتنا الحقيقي وهو الدين. طبعا ده كان هدف بالنسبة لهم، ولا يزال حتى الآن. ما تسمعه الآن من العودة إلى هذه القصة دي 125 سنة. نعم. مالنا بها دلوقتي. نعم. إنما في دعم وفي يعني خطة، وهم ما عندهمش مانع أن الخطة اللي تفشل بعد 50 سنة يعملوها تاني. نعم. الدرس الذي يجب أن نعيه كما تفضلت، أن نكون على وعي بأصل الفتنة. نعم. والحرص على أن تظهر هذه الفتنة بين حين وآخر، لأنها تؤدي دور كبير بالنسبة لهم، وهو إتمام السيطرة على الشعوب الإسلامية. الشعوب الإسلامية لأنهم يخشون من الشعوب الإسلامية. هذا عبد الله كان يجيد كما قلنا اللغة العربية واللغة الأردية، وصنع تفسيرا ولبس فيه تأويلات بين قوسين يوهم القارئ بأن هذا هو مراد الله من ثم بعد ذلك يعني تصدى له علماء لاهور وأفتوا بخروجه من الإسلام، يعني هم كفروه، وهو رغم هذا طبعا هو مدعوم، دي رسالة بيأدي. نعم. واتخذ له مسجد في لاهور، وتوفي سنة 1914. يعني تلاحظ أن أحمد خان 1898 مات، بعده ب10 سنين اللي هو القدياني القدياني 1908، هو ده 1914. 6 سنوات ماشية المسألة. نعم مستمرة. بعد ذلك جاء واحد
برضو أو صنعت شخصية أخرى تحمل اسم أحمد الدين الأمر السري. دي طبعا يعني ألقاب الهند وألقاب باكستان معروفة بهذا الجرس يعني. ده هذا كان تلميذ عبد الله ده. نعم. وصديقه الشخصي. تسلم الراية كما قلنا، وأول دعوة لي كان ينشرها أيضا إنكار السنة. ده الجامع المشترك بينهم. نعم. جميعا إنكار السنة، لأن الهدف إنكار السنة فيضعف الدين ويضعف القرآن فيضعف الدين، وبالتالي المسلمين لا يجدون يعني داعي لمقاومة الناس دي، وإنما المفروض يلتفوا حولهم ويبلطوا الإنجليز بقى في هذه البلاد، يأخذوا الثروات ما شاء الله. طبعا يعني ده يفسر لك السعار في استعمار في ذلك الوقت في هذا القرن، في استعمار البلاد الإسلامية والاجتماع فيما بينهم وتقسيم هذه البلاد. أنت هتاخذ دي فرنسا طبعا، الشام وكذا وكذا وكذا، انجلترا، مصر والهند وحتى ايطاليا شاركت في وبعدين خذ انت الجزائر، المانيا خذي مش عارف، وهكذا. كانت اجتماع معروف على طاوله معينه والخريطه موجوده، انت هنا وانا هنا وانت هنا وهكذا. وكلهم اشتركوا في نهب ثروات. هو فعلا هم لو عندهم ثروات ما كانوش هيسالوا فينا ولا هيجوا ولا. وبعدين تلاحظ انهم يقعدوا بال100 سنه ويخرجون ولا يفيدون هذه الشعوب لا علما ولا ثقافة ولا إلا بقدر ما يخدم يعني مصلحتهم في أن يستمروا ويوجدوا في هذه الأرض. نعم. يعني الرجل غير عبد الله اللي هو أستاذه ده. نعم. عبد الله كان يجيد اللغة العربية، ده كان جاهل باللغة العربية، فيعني أنكر حاجات، ولذلك كان جريء في الإنكار على القرآن الكريم، لكن كان في نفس الوقت عميق الاطلاع على الفكر الأوروبي. نعم. فطبعا يعني واسع الفكر في الحضارة الأوروبية طبعا. وجاهل هنا، فشيء طبيعي أنه هنا هيدمر براحته. طبعا أنكر رسميا وجود آدم عليه السلام، قال فيش حاجة اسمها آدم، ويقول دي قصة خيالية وسيبكم منها وخليكم مع العلم. دي طبعا مش عايز آدم ليه؟ علشان تيجي نظرية داروين. نعم. نظريات داروين وكيف يعني نظرية التطور بشكل عام. قال له مفيش حاجة اسمها يعني ربنا خلق كذا وكذا، إنما يعني لأن العلم يستطيع أن يرصد التطور، الجرثومة وكذا وكذا وكذا، لكن لا يقول إن هذه الجرثومة انقلبت إلى إنسان. نعم. العلم لا يثبتها أبدا، لا يستطيع. إنما هم طبعا مش، لأنهم لو افترضت أن يعني الجراثيم ماشي، لكن فجأة وجد إنسان، من أوجده؟ العقل لابد أن يقول قف، هنا في سبب خارجي عمل لده. نعم. وهو الإله. هم طبعا دمروا فكرة الإله. لازم الفجوة دي يسدوها، أن هو الإنسان نشأ متطورا عن حيوان قبله وعن إلى آخره. كما أيضا أنكر وجود الملائكة، لأنه علميا لا تثبت. علميا ليه لا تثبت علميا؟ مش معنى أن حين لا يثبتها العلم تصبح أكذوبة. نعم. هذا كلام غير علمي، لأن العلم بيعترف، بيقول لك أنا لا أتعامل إلا مع المحسوسات اللي تشوفها وما تثبته التجربة الحسية. نعم. يعني هنا حتى غال في المزايدة على أستاذه فأنكر السنة تماما، وأنكر أجزاء من القرآن الكريم. طبعا أجزاء من القرآن الكريم كامل، يعني ما فيش حاجة اسمها الملائكة، ما فيش حاجة اسمها كمان أنكر الجنة والنار. نعم. خلاص، ما هو خلانا خواجات وانتهينا يعني، وده المقصود. لكن هؤلاء سذج يعني، لأن كان في الجانب الآخر علماء موجودين وكانوا برضو يتقنون الإنجليزية ويعرفون، لكن كانوا يعرفون يكتشفوا هذا السم اللي مصدر في يعني ضمن العسل. فالعلم يعني فكرة الله عنده، هو يقول يعني العلم الحقيقي يقول أنا لا أدري، لأن هذه الفكرة لا أستطيع التثبت منها حسيا.
نعم. ما هو العلم منهجه إيه؟ منهجه ما ثبت حسيا فهو حقيقة، نعم. وما لم يثبت المفروض يكون، فهو ما لم يثبت لا أعرف إن كان حقيقة أو غير حقيقة. هما لا، ما لم يثبت حسيا فهو كذب، غير موجود. غير موجود. فربطوا الوجود بالوجود الحسي، مع أن الوجود ليس ده منتصف الطريق في رحلة الوجود، اللي هو الوجود الحسي. نعم. ما بعد ذلك في وجود عقلي، في وجود ميتافيزيقي، وهو يعني عند الفلاسفة المثاليين أدق بكثير جدا من الوجود الحسي. ففكرة الله، فكرة الجنة، فكرة النار، فكرة الملائكة، أنكروا مش فكرة يعني أقصد يعني ليه أنكروا؟ لأنه تقيد بالعلم. نعم. منهجك إيه كرجل عالم في الإثبات؟ يقول لي أحط مسألة على التجربة، ثبتت ما ثبتتش أنا أنكرها. طيب وبعدين إيه اللي خلاك بتقول أن الملائكة مش موجودين؟ يقول لي أنا لا أستطيع أن أتي بالملائكة على هذه الطاولة، على طاولة القياس الحسي. القياس الحسي وأبحثها، الميزان بتاعي ميزان حسي. طيب المفروض تقول أنا لا أعرف إذا كانت موجودة، يكون موقفك موقف الشك. نعم. أنا لا أعرف إذا كانت موجودة أو غير موجودة، لأني لا أستطيع أن أتعامل معها بمنهجي. نعم. فقد يكون لها منهج آخر يثبتها أو لا يثبتها. لكن أن تنفي شيئا عقليا بمنهج حسي، هذه هي اللخبطة اللي هم العلماء طبعا يعني أغراهم العلم وعمموا المنهج بشكل عام. نعم. وده رد الفلاسفة. هناك ظواهر كثيرة جدا، الروح، العقل، والإنسان يشعر بها والعالم كله. كيف تثبت العقل؟ ولذلك ينكرون حاجة اسمها العقل. نعم. وينكرون حاجة اسمها الروح. كل ده ما عندهم. ليه؟ لأنهم حبسوا نفسهم في مقياس وقالوا هذا المقياس يستطيع أن نحكم به على كل الموجودات. لا، هناك موجودات لها مقياس آخر. نعم. المقياس الحسي لا يستطيع أن يقول، لا يستطيع أن يتعامل معه. ولذلك العلم موقفه محايد فيما ليس بحسي. نعم. وذاك اكتشفوه كثير من العلماء الغربيين، أشاروا إلى هذا، قالوا احنا نستطيع أن نفتي في ما هو قابل للتجربة الحسية، أما الأمور اللي هي غير قابلة للتجربة الحسية لا يمكن. فموقفنا منها أن احنا لا ندري، يعني موقف اللا أدرية أو موقف الشك. لكن الصغرى اللي هم نفذوا منها لا، ما يثبت حسا. فالعلم في القرن ال18 و19 كان كده. نعم. كل ما ليس يعني بموجود على طاولة الاختبار الحسي فهو ليس موجود، فهو عدم وليس موجود. نعم. وهذا هو يعني دليل الملحدين، أو هذه حجة الملحدين. نعم. أن الحس لا يثبت هذا. طيب يا أخي العقل يثبت هذا. أنت ما تهدر العقل، تهدر براهينه واستدلالاته كلها. نعم. وتقول ما يعني لأنها لا تخضع للمعايير الحسية فهي غير موجودة. كلام علميا وعقليا غير صحيح. المهم أنكر بسبب ارتباطه بالعلم ودعوته إلى العلم وإلى الفكر الطبيعي أو الفلسفة الطبيعية. نعم. أنكر يعني طبعا لا ينكر وجود الله، وإلا كان المسلمين يعني أطاحوا به. إنما أنكر أمور في القرآن الكريم. واستمر هذا الرجل حتى توفي في عام 1985، يعني قريب يعني نعم. فولد هو في 1903 ثم توفي في طول هذه الفترة وهو يدعو إلى إنكار السنة ويدعو إلى كذا، ولا يستطيعون العودة. نعم. بعد ذلك نستطيع أن نقول أن الحركة الأولى اللي هي حركة السيد أحمد خان والحركة القديانية، نعم، هي فعلا نشأت في أحضان الإنجليز والاستعمار الهندي، وبدعم مادي ودعم سلطوي دعم مباشر وتوجيه مباشر من الاستعمار وتوجيه مباشر. ويعني كانوا يظنون أن هذا التخريب سيستمر وسيقضي على الأقل على قيمة الدين في نفوس المسلمين، لكن هذا لم يكن صحيحا. فضيلة الإمام، وكيف انتقلت هذه الأفكار إلى الشرق وإلى مصر؟ نعم، لو نروح بقى للفتنة دي في مصر.
نعم. كيف ظهرت؟ الحقيقة الفتنة دي ظهرت 1906. ليس ببعيد عن هذه الأزمنة، لا في نفس العصر. احنا قبلها، احنا في نعم. 1900 كان في حركات. نعم. لكن كان في اتصال برضو المصريين في ذلك الوقت، كان تعليم انجليزي طبعا. نعم. وكان يعني كل المثقفين المصريين سواء كانوا يطلعون على المؤلفات والدوريات الإنجليزية كانوا يعرفونها تماما. ولأن لغته جاهزة وجيد، فكان يستطيع أن يتعامل مع الفكر الأوروبي بسهولة. ففي سنة 1906 يعني ظهر طبيب مصري اسمه محمد توفيق صدقي. وطبعا يبدو أنه هو كان على صلة يعني أو الإنجليز خططوا لأنه ينشأ شخص هنا، طبعا غير واضح الدوافع في هذا الموضوع. لكن ظهر بمقالين، وأول مجلة تنشر مقالات لمفكر بهذه يعني في هذا الإطار، إطار إنكار السنة، كان اللي هو مجلة المنار. وهذه نعم. الأعداد عندي ويعني ومقروءة. احنا درسنا هذا الكلام في سنة أولى في أصول الدين. سبحان الله، فتنة دي وكذا وكذا. فأول مجلة تنشر هذا هي مجلة عربية، اللي هي أول مجلة عربية باللغة العربية تنشر الكلام ده، هي مجلة المنار. في عددين 9 و12 من السنة التاسعة 1906. يعني 1906 أول مقالات نشرت في مجلة عربية في مصر هي مقال محمد توفيق صدقي. ده نشر كان يعمل كما قلنا في مصلحة السجون، وردت عليه كوكبة من العلماء في نفس المجلة. وأول يعني مقال كان ابن الشيخ البشري، كان فعلا مقال يعني أتمنى لو نستطيع أن نلخص ردوده في حلقة من الحلقات إن شاء الله، الشيخ طه البشري. بعد ذلك طبعا كانت في ردود. بعد ذلك ظهر شخص اسمه محمود أبو رية. نعم. هذا الرجل دخل الأزهر، ولكن أخفق في الحصول على الثانوية. حاول الثانوية الأزهرية. نعم. حاول أكثر من مرة أن يعني يحصل على الثانوية الأزهرية، ولكن أخفق. ثم بعد ذلك اشتغل في التصحيح، وثم كصحفي، كاتب صحفي. نعم. وواضح أنه استقطب شيعيا. يعني في الهند ظهرت يعني تيار تابع للاستعمار الإنجليزي، وتيار تابع هنا طبعا. والشيعة لهم يعني لا ينكرون السنة، ولكن لهم مصادر للسنة غير مصادر أهل السنة. يعني الرواة يعني هم عن رواتهم أو مصادرهم أهل البيت، لابد أن يكون الراوي من أهل البيت. نعم. أو الذي إلى آخره. فهو صاحبنا هذا يبدو أنه برضو استخدم في هذا الموضوع. هو الرجل ده مولود 1889 ومات 1970. نعم. فالمهم أنه هو أخذ يكتب في مجلة الرسالة مقالات عن الحديث النبوي. نعم. إنكارا للحديث وإنكارا للسنة. ويعني شوف كم بيكتب في مصر وفي مجلة الرسالة. نعم. ويكتب فيها المشايخ والأزهريون وغير الأزهريين. وكتب وخذ راحته تماما في إنكار السنة. ثم بعد ذلك طبع هذا الكتاب في دار المعارف، ومعنا النسخة يعني حتى الآن. حتى نذكر أنه كان الكتاب ده يباع ب160 قرش. كتاب محمود أبو رية جمع هذه المقالات، وتحت عنوان طبعها في كتاب بعنوان أضواء على السنة المحمدية. وكانت هناك ردود كثيرة عليه. وللأسف الشديد أني يعني الأستاذ أحمد أمين، وهو من هو يعني شخصية إسلامية، مفكر إسلامي كبير جدا، يعني يبدو أنه رأف به، لأن كان فيه هجوم عليه، فرأف به وقال يعني دعوه يعني يكتب وكذا وكذا. ففي بعض المفكرين دعموه. نعم. ومنهم أحمد زكي أبو شادي. ولكن الفتنة دي أيضا انتهت في ذلك الوقت. نعم.
ظهورها اليوم ما أريد أن أصل إليه. ظهورها اليوم سواء كان في مصر أو في منطقة أو في المغرب أو في الشام أو في يعني سوريا أو في العراق أو في الهند، دي مش قضية جديدة ولا وليست يعني وليدة الصدفة. بل أريد أن أصل إلى نقطة معينة. ما يقولونه الآن هو ليس من بنات أفكارهم، يعني مش هم الموجودين الآن ناس فتحوا الكتب وقرأوا ورجعوا إلى مصادر السنة وكذا بما سنتحدث عنه أبدا، إنما هم رجعوا إلى الناس دول كانوا بيقولوا إيه كذا، هم أخذوا بعض وقالوا هذا الكلام. ولولا هؤلاء الناس، بل لولا من خلف هؤلاء الناس من المستشرقين اللي هنتكلم عنهم، لأن في مستشرقين قبلهم أنكروا السنة، قبل العالم ده كله أنكروا السنة. لولا هؤلاء ولولا شبه هؤلاء الذين يتحدثون الآن والله لا راحوا ولا جاءوا ولا يعرفون حتى الموضوع الذي يتحدثون فيه. نعم، إن شاء الله فضيلة الإمام نخصص الحلقات القادمة لعرض هذه الشبهات الملقاة على السنة النبوية المشرفة والردود التي نرد بها على هذه الشبهات. شكرا فضيلة الإمام.